السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معانا في آخر جزء من درس الباراليزم. هنتكلم في الفيديو ده عن بعض الحقائق geometric facts. أول واحدة معانا the perpendicular to one of two coplanar parallel straight line. عارفين ان البيربنديكولار يعني العمودي على واحد من اتنين من الخطوط المستقيمة المتوازية في نفس البلين، في نفس المستوى is perpendicular to the other، عمودي على الآخر. تعال نشوفها بشكل تاني. if AB parallel CD، AB parallel CD with XY parallel AB، الستريت لاين XY perpendicular للستريت لاين الأولاني AD، فهنستنتج من المعلومات دي إن هو perpendicular للستريت لاين التاني. يبقى لو عندي مستقيمين متوازيين ومستقيم عمودي على الأولاني، يبقى أكيد المستقيم ده عمودي على التاني. تاني حقيقة اللي هي عكس الحقيقة اللي فوقيها. if two coplanar straight lines are perpendicular to a third one، لو مستقيمين في نفس المستوى وهما الاتنين عموديين على مستقيم تالت، يبقى لازما المستقيمين دول parallel. لو AB perpendicular ل XY و CD perpendicular ل XY، ال AB وال CD هما الاتنين perpendicular للسيم straight line، لنفس الستريت لاين اللي هو XY، يبقى هما الاتنين AB و CD are parallel زي الشكل ده. AB perpendicular لل XY و CD perpendicular لنفس المستقيم XY، يبقى هما الاتنين أكيد هيكونوا parallel. تالت حقيقة if two straight lines are parallel to a third straight line، لو عندي خطين مستقيمين موازيين لخط تالت، يبقى هما الاتنين parallel. لو AB parallel ل XY و CD parallel ل XY، AB وال XD هما الاتنين parallel ل XY، يبقى ال AB وال CD are parallel. الشكل ده AB الأولاني parallel ل XY وال CD parallel XY، يبقى أكيد هما الاتنين are parallel. الحقيقة نمبر 4 if parallel straight lines divides a straight line into segments of equal length، لو عندي خطوط متوازية وبتقطع مستقيم إلى قطع مستقيمة متساوية في الطول، زي الشكل ده AB parallel XY parallel للCD، والتلات خطوط دولت قطعوا الستريت لاين AC لقطع مستقيمة قد بعض، يعني AX قد XC، إلا ينتج إن هما برضو they divide any other straight line into segments of equal length، يبقى هيقطع أي مستقيم تاني لقطع قد بعض، يعني BY equals YD. يبقى لو عندي تلات مستقيمات أو أي عدد من المستقيمات المتوازية قطعوا لي straight line لحتت قد بعض، قطع مستقيمة قد بعض AX equals XC، يبقى يقطعوا أي مستقيم تاني لقطع مستقيمة قد بعض، يعني BY equals YD. يعني ده لو 5 يبقى ده 5، ده 3 يبقى ده 3. question number 1 مديلي الانجل 130 والانجل ACD 50، وهنا دي 30 ودي 150. عايز يثبت ان ال AB parallel EF. زي ما قلت لك ان عشان تثبت ان مستقيمين parallel لازم يكون بينهم transverse، وتلاحظ ان ده وده مفيش بينهم اي transverse، مفيش حد بيقطع AB و EF في نفس الوقت. يبقى ايه الطريقة التانية؟ نجيب خط غيرهم ونثبتهم هما الاتنين بيوازوا الخط التالت ده. يعني ايه؟ يعني الخط السي دي نثبت ان الاي بي بارل للسي دي، ونثبت ان الاي اف بارل للسي دي برضه، يبقى هما الاتنين بارل للسيم ستريت لاين، يبقى اكيد هما الاتنين بارل.
يبقى دي تاني طريقة في الإثبات. أول طريقة بالترانسفيرسال ونجيب الزوايا، تاني طريقة إن أنا أثبت إن هما الاتنين باراليل لستريت لاين غيره، ستريت لاين تالت. يبقى تعالى نثبت الاتنين الأولانيين. عندي زاويتين داخلتين، measure angle A plus measure angle ACD 130 plus 50 equals 180 وهما الاتنين they are interior angles in the same side of transversal then AB parallel للCD. بعد كده نثبت الاتنين التانيين دولت measure angle E plus measure angle DCE 30 plus 150 180 degree with they are interior angles in the same side of transversal then EF parallel للCD. AB parallel CD و EF parallel CD يبقى then AB parallel ل EF، وده اللي هو طالبه مني في المسألة. Question number 2 مديني مستقيمات متوازية straight line AQ parallel HD parallel XY parallel للCB، والمستقيمات المتوازية دي بتقطع لي المستقيم AB لقطع متساوية AD equal DX equal X. عايز يجيب طول AY. أول حاجة هنكتب له الجملتين دولت الأول، ومهمة الخطوة دي من ضمن خطوات الحل. هنقول له since إن ال AQ parallel لل HD parallel لل YX parallel لل CB وال AD equal DX equals XB. الجملتين دولت هنستفاد منهم ايه؟ هنستفاد ان ال AH equals HY equals YC، وهم كل واحدة فيهم ب 18 divided 3 equals 6 سنتيمتر. يبقى ال AY بتساوي 6 plus 6 12 سنتيمتر، وكده جبت طول اللاين سيجمنت AY. ولازما ما تنساش ان انت تكتب الجمل دي. هو مديها لك ايوه في المسألة، بس انت لازم تكتبها علشان تعرفني ان انت جبت الجملة دي عن طريق دولت، ان هو مستقيمات باراليل وقطع مستقيمة قد بعض هينتج ان ال AH equals HY equals YC. Question number 3 complete. مديني قطعة مستقيمة باراليل، وعرفت ان هما باراليل من العلامة دي، زي ما اتفقنا ان العلامة دي علامة الباراليل، والقطعة دي قد القطعة دي. يبقى هنستنتج من ده ان ال YC قد ال YD، يبقى ال DY equals 2 سنتيمتر. حل فيجر 2 وفيجر 3 وشوف اجابتك معايا. نفس الكلام، مستقيمات متوازية، قطع مستقيمة قد بعض، يبقى ال AB equals BC equals CD، وكل واحدة فيهم 4 سنتيمتر. يبقى ال AC بحتتين يعني 8 سنتيمتر. هنا ال AC نفس الكلام، دي قد دي قد دي من الباراليل واللاين سيجمنت equal اللينثز
انا عايز ال AC كلها يبقى 5 plus 5 plus 5 15 سنتيمتر. question number 4 عايز يجيب قيمة x. في نمبر 1 انا عندي 4 مستقيمات كل اتنين بيوازوا بعض. عندي الزاوية دي 120. هنستخدم اول باراليل اللي هو ده وده ترانسفيرسال، يبقى الزاوية دي 120 correspond. بعد كده نستخدم الاتنين التانيين. هتلاحظ ان الاتنين دولت alternate، يبقى دي 120 والاكس supplementary ليها علشان same straight line، يبقى اكس 60 degree. تاني سؤال، ده وده parallel وده قاطع ليهم، يبقى الزاوية دي كلها مع الزاوية دي alternate، يبقى الزاوية دي كلها 120، يبقى الاكس equals 120 minus الزاوية اللي جنبيها 40 تبقى 80 degree. هنا عندي اتنين parallel ودي ب 80، يبقى دي ب 100 عشان هما الاتنين interior angles. بعد كده ده parallel وده parallel وده transverse، يبقى دي ب 100 alternate، والباراليل الأخير ودولت interior، يبقى الإكس هتساوي 80 degree. question number 4 عايز أجيب قيمة x. تعال نشوف مفاتيح الحل. V.O.A مش موجودة، accumulative congruent bisector العلامات مفيش أي حاجة غير الباراليل. طب ده باراليل ده مفيش عندي ترانسفيرسال، طالما مفيش عندك ترانسفيرسال يبقى هنزود حاجة من عندي. هزود خط هنا كده، حاجة بنسميها عمل انت بتضيفه من عندك للمسألة عشان تسهلها، والخط ده هيكون بيوازي الخطين دول. هتلاحظ انه قسمني الخط ده لحتتين، اجيب كل حتة لوحديها. انا عندي ده باراليل لده يبقى دي 25 alternate، وده باراليل لده بدي 20 alternate برضو، يبقى الاكس هتساوي 20 plus 25 45. ولو عندك مستقيمين مفيش بينهم ترانسفيرسال هنعمل مستقيم تالت بيوازيهم برضو علشان نعرف نجيب الزاوية. المثال ده بنفس الطريقة عملنا مستقيم تالت بيوازيهم، هنجيب دي interior 75 ونجيب دي برضو interior هتلاقيها 65 ونجمعهم يبقى الاكس equals 140 degree. مثال نمبر 6 نفس الطريقة، الزاويتين دولت corresponding والزاويتين دولت برضو corresponding، يبقى x نجمع الاتنين دولت مع بعض يطلع لك 100 degree. question number 5 choose. عايزك تحل المسائل اللي تشوز دي الأول واختار، وبعد كده شوف حلك معايا وإيه اللي كان صعب بالنسبة لك. نمبر 1 مديلي هنا ده باراليل ودي 130، عايز قياس الزاوية C. دولت باراليل وده ترانسفيرسال، يبقى C equals EBC علشان الالترنيت. طيب نجيب الزاوية دي منين؟ من الادجيسنت، هما الاتنين سبلمنتري، يبقى دي 50 ودي 50. مديلي هنا دولت باراليل ودي ب 32 والزاويتين دولت قد بعض، وعايز قياس الزاوية C. الزاوية C قد B كلها، وB مقسومة لحتتين قد بعض، يبقى B كلها 64 degree وهما الاتنين alternate، يبقى measure angle C ب 64 degree. question number 3 مديلي هنا دولت parallel وعايز measure angle C، يبقى أنا محتاج الزاوية دي علشان دولت interior، وهنجيب دي عن طريق الاكيوميوليتيف. عندي زوايا متجمعة حوالين النقطة، نجمع الزاويتين دولت ب 220 نقصهم من 360 هيطلع لي 140 degree، والزاويتين دولت interior يبقى مجموعهم 180، يبقى الانجل C equals 40 degree. question number 4 دولت parallel ودي 128 وعايز قياس الزاوية B. الزاوية B قد ايه؟
و A مع D interior يبقى مجموعهم 180 يبقى angle A 52 degree. مكملين مع اللي تشوز. حل انت الاول بعد كده قارن اجاباتك معايا. هنا مديلي AB parallel CD و CD parallel EF وهنا 60 و 35 وعايز الزاوية ACE. لاحظ ان ال ACE مش الزاوية دي، ان دي الزاوية ريفلكس مش ال ACE. ال ACE يقصد بها الزاوية دي. في طريقتين للحل. اول طريقة ان انا هجيب الزاوية دي والزاوية دي، دولت بالانتريور 120 ودولت برضو انتريور 145 ونجيب بالاكوميوليتيف انجل اللي هي تطلع ب 95 نمبر سي. او بطريقة تانية ان احنا هنطور الخط ده، الزاوية اللي فوق دي بالالترنيت 60 والزاوية اللي تحت الترنيت برضو ب 35 هنجمعهم يطلعوا لي نفس الإجابة 95. هنا عايز قياس ABF. ABF الزاوية دي أنا عارف الزاوية دي وعندي ده وده بارلل وده ترانسفيرسال يبقى دي 45 بالالترنيت وعندي دولت بارلل يبقى الاتنين دولت بالكورسبوندينج angles يبقى equals in measure. نمبر 7 عايز GCA. GCA الزاوية دي ب 25 وعندك الاتنين دول بارلل وده ترانسفيرسال يبقى الزاوية دي 25 برضو corresponding والاتنين دول قد بعض يبقى دي ب 25 يبقى الزاوية FCE كلها 50 degree. وتلاحظ ان انت عندك ال V.O.A يبقى الزاوية دي قد الزاوية دي كلها ب 50 degree. زي ما اتعودنا وقف الفيديو حل المسائل وبعد كده كمل الشرح معايا. طبعا دي على الحقيقة الثالثة، مستقيمات متوازية قطعة مستقيمة قد بعض يبقى الجزء التالي قد بعض يبقى دي 3 ودي 3 ودي 3 سنتيمتر. عايز YF يبقى 3 بلس 3 6 سنتيمتر. عندي AB parallel CF parallel AD 120 85. عايز زاوية ACD. عايز الزاوية دي. أول بارل ده هيديلي الزاوية C دولت انتريور يبقى دي 60 degree وتاني بارل هيديلي الزاوية DCF ب 85 alternate يبقى الزاوية دي ناقص الكبير منها الصغيرة هيديني الباقي ب 25 degree. هنا عايز الزاوية ايه؟ دي ب 110 يبقى الزاوية دي كلها ب 110 alternate parallel والترانسفيرسال سي بي دي كلها ب 110 وهما الحتتين دول قد بعض يبقى كل واحدة فيها ب 55 degree. عندي ال A دي parallel BF والزاوية دي والزاوية دي corresponding يبقى الانجل A ب 55 degree. آخر مسألتين في التشوز. انجل اكس عندك ده بارل لده والزاويتين دولت equals علشان corresponding يبقى 2x equals 80. نعمل divided 2 عشان نطلع قيمة الاكس بس يطلع لي 40 degree. هنا عندي دي اكس وهنا الزاوية سي ودي 3x. عندي السي دي بارل للاي بي يبقى الانجل سي والانجل بي alternate هما الاتنين 3x. بعد كده الانجل سي والانجل دي هما الاتنين انتيريور مجموعهم 180 يبقى x plus 3x equals 4x ب 180 يبقى x الواحدة نعمل divided 4 يبقى 45 degree. وكده خلصنا واحد من
أهم الدروس في منهج الجيومتري. الدرس الجاي إن شاء الله آخر درس في الجيومتري، عبارة عن Geometric Constructions، إنشاءات هندسية. محتاجين إن أنت تظبط أدواتك الهندسية، المنقلة، البرجل والمسطرة، وطبعا القلم الرصاص والاستيكة يكونوا معاك علشان ترسم أثناء شرح الإنشاءات الهندسية، بحيث تتدرب على الرسم كويس، نحفظ الجزيئات اللي في الدرس ونتدرب عليها. وإلى اللقاء مع درس جديد إن شاء الله، وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.